أبي ابني فرس. أبي فرس. ابني فرس. أين ستأخذونه؟ ابني. أبي ابني. أبي فرس. أبي ابني فرس. ابني فرس. أبي ابني فرس. ابني فرس. أستاذ رشيد، خبر يا عماد. لم نستطع إجراء أي حديث معه، منعنا الأمن. لا بأس، لكن تمكنا من تصوير لقائه بأهله وأسرته. عظيم. هذا الشريط إذا أردت أن ترى. احتفظ به يا عماد، قد نحتاجه فيما بعد. حسنا. اعتقلت في أفغانستان وأباع للأمريكان وأكبل بالقيود والسلاسل في غوانتنامو. ولماذا أقيد هنا في بلدي؟ إجراء احترازي. احتراز من ماذا؟ هذا بإمكاني أن أفعل. فكوا قيوده. يرى الشيخ نعمان إن رجع وأطلق سراحه أن نعاود الاتصال به. لا ندري إن كان يستجيب لنا. ماذا تقصد وأنت تعرفه؟ ربما تغير خلال هذه السنوات. لا ندري ما أثر الاعتقال عليه. ما زلت أصر على أن نلقاه بعد أن يطلق إلى بيته، هذا إن لم يتصل هو بنا. لدينا ما هو أهم الآن. سأتفقد حالهما. لم أعد أعود كثيرا على من كانوا في غوانتنامو. في غوانتنامو كنا نوضع في أقفاص حديدية كما توضع الحيوانات. وسائل الإعلام نقلت وتنقل الكثير. لا، وسائل الإعلام كانت تمنع، لم تكن تنقل إلا ما كانوا يسمح لها بنقله. ما من أحد من المعتقلين التقم وسيلة إعلام. على كل حال أنت الآن خارج ذلك المكان. لكن قلبي بقي مع من فيه. أخبرني، كيف اعتقلت في أفغانستان؟ عمتي هي اللي تأكلي. آكل؟ وهل أقدر؟ قولي لهم يا زهرة إن 14 عاما تكفي، وأمه تريد أن تراه قبل أن تنقضي أيامه. عمتي انظري إليه، سترينه إن شاء الله، ويراه حسن وأراه أنا، ويعيش معنا. استهدي بالله. لا إله إلا الله. هيا لتأكل. هيا. بعد انسحاب الروس من أفغانستان، ولا أنكر مشاركتي في القتال ضدهم بحماس، وقد كنت مؤمنا بالجهاد، لكن بعد انسحابهم اندلعت الحروب الشرسة بين الفصائل، الأحزاب والقوى الأفغانية المتصارعة. أحسست عندها بالضياع، ضائع مثل الكثيرين من المجاهدين العرب الأفغان. لما لم تخرج؟ لم أقدر. الذين ساعدوني في الدخول والقتال لم يساعدوني في الخروج.
انتهى الجهاد ضد الروس بخروجهم، ولكن قيل لنا بأن الجهاد لم ينتهي وبقيت، حتى أنني اضطررت للعمل كسائق تاكسي لكي أعيش. كيف تم اعتقالك؟ مجموعة من الأفغان اعتقلوني، لا أدري من هم. قالوا بأنهم سيؤمنون لي طريقة للخروج، لكن ولا أدري بكم من الدولارات باعوني لأمريكا. ثم جاء بعدها جحيم غوانتنامو، ولولا الهيئات الدولية منظمة العفو الإنسانية لما كنت الآن أمامك. لا تنسى أنني أتابعك. ألا تحتاج إلى مشجعين؟ أهي مباراة كرة. لا أنكر أنني مؤهل لأتحدث لساعات، ولكن ليس في التلفزيون، فللكاميرا رهبتها. لا لا لا، في الدقائق الأولى فقط، بعدها تنسى الكاميرا والأضواء وحتى مقدم البرنامج. فأنا خضعت لمثل هذه التجربة من قبل. نعم، أنتم جيل التلفزيون، عشتم وتفاعلتم معه. أراكم على خير. بالتوفيق. أتمنى لك التوفيق. ما الأمر؟ أبي تلقى تهديد مرتين، ربما أكثر، وأخفى عني. تهديد؟ مرة منهما لأنه سيشارك في برنامج تلفزيوني حول موضوع الجماعات المتطرفة، لكن لسبب طارئ تم إلغاء البرنامج. لم يكن يريد أن يتحدث عن مجموعة معينة أو بلد معين، وإنما حول موضوع الإرهاب والعنف والتطرف في عالمنا على اتساعه. وبمجرد أن أعلن عن اسم البرنامج وعنوان الحلقة حتى تلقى أبي تهديدا عنيف اللهجة. وصلت الحالة إلى هذا الحد؟ ضعي هذه الأسئلة جانبا، لا نريد هذا النوع من المواضيع. أستاذ رشيد. نعم. الدكتور أحمد قسام نجم وصل. أين هو؟ في غرفة الاستقبال. طيب حسنا، قدموا له الضيافة واهتموا به، ريثما أبدل ثيابي وأحضر نفسي للاستوديو. سأستعمل هاتفك لأطمئن على هند. لا بأس. في هذه الحلقة بعد عودة برنامج نقطة التقاطع يحاور رشيد منعم في موضوع التطرف الديني والعنف السياسي ضيفي البرنامج الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم أستاذ الفقه في كلية الشريعة وأصول الدين، والدكتور جواد لبيب أستاذ علم الاجتماع في الجامعة الوطنية. نقطة التقاطع الليلة الساعة 10:30 بالتوقيت المحلي على قناة السبيل. كل شيء جاهز. عندما تقتربان من الهدف تصلان بالسرعة إلى الحد الأقصى. الانفجار يحدث عند الارتطام الشديد، لذا عليكم توخي الحذر من أي اصطدام أو ارتطام قبل وصول الهدف. سنخرج لنجهز السيارتين. أهلا أهلا. شكرا. سلام الله عليك. السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا. أهلا دكتور. أهلا وسهلا. قبل الدخول إلى الاستوديو كي تتاح لنا فرصة للقاء والدردشة. شكرا لك، فمنذ زمن لم ألتقي الدكتور جواد. حال الدنيا ومشاغلها. نسأل الله أن يحسن ختامنا فيه. تفضل. تفضل. عفان. هل عرفوا الذين دفعوا ابني للموت؟ لا أعلم، ولن يرجع ابننا.
ولكنه يمنعهم من قتل شبان آخرين، شبان وأطفال لهم أمهات مثلي. اهدئي سأسأل. عفافة، لا يمكن أن تبقي على هذه الحال. أنا بخير. لا، لست بخير. كل يوم تزداد حالتك سوءا. مر أسبوعان وأنت تدفنين نفسك في هذه الزاوية. ليتني دفنت معه. عفاف، ما رأيك أن نخرج الليلة؟ نخرج؟ مشوار. اذهب أنت إن أردت. أردت فقط أن أخرجك مما أنت فيه. لا شيء يخرجني مما أنا فيه، لا شيء. أريد أن أعرف من الذي غرر بابني ودفعه للموت. سنبلغكما بموعد الانطلاق. هل نقلت الشريط وخزنته؟ وجاهز للعرض أيضا. أنا سأؤمن وصوله إلى القنوات. سؤال ظل يشغلني، لم أسأل، لكن اقتربت الساعة فألح علي. ماذا؟ لماذا لا يتم الأمر بزرع المتفجرات في المجمع ويتم تفجيرها عن بعد؟ زرع المتفجرات في ذلك المكان أمر لم يعد سهلا بعد الاحتياطات الأمنية الأخيرة، وقد لا يكون لها الأثر المطلوب، وقد لا تنفجر أصلا، أي أن في الأمر مغامرة كبيرة. ولا تغفل أن هؤلاء الشبان متشوقون للاستشهاد كما كنا نحن في مثل أعمارهم، إلا أنهم أكثر اندفاعا منا، مع أنني ما زلت أخشى من تردد أحد الشابين. لا لم يعد كذلك. تحدثت إليه مطولا. سأذهب إليهما. أشفق على هذه الأرض التي أورثها الله للإنسان لكي يعمرها بالخير، كيف ملأها بل غمرها بالدماء المسفوكة. أتساءل أحيانا عندما تسفك كل هذه الدماء فوق سطح الأرض وتنزف من عروق دين ضد دين، أو طائفة ضد طائفة، أو عرق ضد عرق، وتغور في الأرض، ألا تعاود الاختلاط بينها في جوف وباطن الأرض؟ كلام جميل وصورة شعرية جميلة، ولكنني أخشى أن ننهي في هذه الغرفة المغلقة كل الأحاديث التي ننوي أن نوجهها للمشاهدين. لا، هذا تسخين فحسب، ثم إن حديثا كهذا لا ينتهي. أرجو ذلك. لا يمكن أن تكون غير موجودة. هند؟ يا هند؟ هند؟ يا هند؟ لماذا لم تفتحي الباب؟ قلقت عليك. تفضلي. ألا تدرك وتعي بأنك ميت إن أقدمت وإن أحجمت؟ إن الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون. ألا تفكر؟ أليس لك عقل يهديك؟ لن يسمح لك بأن تبقى لتشيء بإخوانك. لن أشيء بأحد، ولا أريد أن أقتل أحد. أين ذهب إيمانك؟ وأين ذهبت شجاعتك؟ فكر بين أن تكون شهيدا مثواه الجنة
وبين خائن مرتد يتقلب في نار جهنم. انظر إلى أخيك. كنتما رفيقان في الدنيا، وما هي إلا ممر إلى مستقر، فكن رفيقا له في الآخرة وفي الجنة بإذن الله. لا عليك منه، أنا أعرف ماذا يشعر. لا بد أنها رهبة مواجهة الموت. فليفكر بما بعده لتصفو نفسه ويثبت قلبه. حسن. نعم يا جدتي. اذهب إلى الذين أخذوا أباك مني واسألهم عنه. عمتي، لا تدخلي حسن في مثل هذه الأمور. غدا أذهب أنا وأسأل عنه. غدا؟ 14 عاما وأنا أنتظر هذا الغد. بقيت ساعات قليلة. أعرف. لا يكلمني أحد، ولا أريد أن أكلم أحد. أعرف مصيري فدعوني له. أعرف. ليلى، أين تركت ياسمين وحمزة؟ جارتنا عندهم إلى أن أرجع. ليلى، أنا بخير، عودي إليهم. دعينا منهم الآن. هند، أريد أن أحدثك بموضوع مهم. ما هو؟ منذ ذلك الحادث الأليم أفكر بإنشاء جمعية تعتني بضحايا العمليات الإرهابية التي كثرت هذه الأيام. تعتني بالأموات؟ لا تسخري. إذن الناجون الأحياء المشوهون مثل جمعيات الرفق بالحيوان، بل هم أرحم، لأنهم يعجلون بذبح الحيوان الذي يصاب. هذه هي المعونة المناسبة لنا. هند. حسنا، أكملي. إن تم إنشاء هذه الجمعية أفكر بأن تكوني أنت. أنا ماذا؟ وماذا تستطيع واحدة مثلي أن تفعل؟ أقصد بأن تديري هذه الجمعية. لماذا أنا يا ليلى؟ لأنني ماذا؟ لأنني أصبحت رمزا مشوها أستدر الشفقة، أليس كذلك؟ أخبرتني وداد بأنهم يريدون أن أظهر على التلفزيون وأتحدث لأنني رمزا مشوها، وأنت الآن ترين مني رمزا. أنا لست رمزا لشيء، أنا إنسانة تمسك جمرة تنتظر أن تحرقها، وأعض على جرح أنتظر أن ينزف حتى موتي. أنا آسفة، لن أتكلم بهذا الموضوع. ولكنك تكلمت. سامحيني يا ليلى، ولكن هذا الجرح ما زال ينزف في داخلي. أعرف، لن يلتئم هذا الجرح حتى تخرجي من الحالة التي فرضت عليك. هذا ما قصدته. أنت يا هند لم تنتهي. ربما يكون الوقت غير مناسب للحديث بهذا الشأن، لكنني جئت لأكون معك. مساء الخير. مساء النور، كيف الحال؟ تفضل. كما أمرت، وزعت بعض العناصر للحراسة في الأماكن العامة وبعض العناصر للمراقبة. يقظة ولكن دون أن يحس الناس. لا أريد إشاعة جو من القلق والخوف بينهم. سنحرص على ذلك. لا أدري، حتى أنا نفسي لا أرغب بالعمل مع أبي عند تخرجي. أنت لديك خيار،
وضعك يختلف. أما هو فلا خيار لديه، يجب أن يعمل حتى يعيش هو وعائلته، حتى لو مع الشيطان. كأنك تشبه أبي بالشيطان. لا، مجرد تعبير، زلة لسان. لا عليك، كنت أمازحك. فلنعد إلى الجد. أنا تعرفت عليه كمخبر، ولا أنكر أنه كان يريد مساعدتي. ساعده إذن. سأرى ما أستطيع أن أفعل. تتعشى؟ لا، فلم أعد من زبائنك. أنا أدعوك. اجلس، يكفي فنجان القهوة. حسنا. مساء الخير. مساء الخير. مريد، ما بك؟ ألا تجلس معنا؟ أريد أن أكون وحدي. مريد، أنت حتى وأنت في المنزل لا تطيق أن تجلس معنا، ما حكايتك؟ كان يجب أن أكون عونا لكما، لا عبئا عليكما. هذا كل شيء. لقد خيبت أملكما، خذلتني الدنيا وأنا خذلت الكل. سأذهب وألزم داري. أنا وجعفر آخر من نغادر هذا المكان. هل تيقنت من إتلاف ما يجب إتلافه؟ أجل، بعد انطلاق السيارتين سأخرج من الباب الخلفي. لا يتم أي تواصل بينكم، ولا يحاول أحد منكم أن يرجع إلى هنا إلا بعد أخذ الإشارة مني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا منصور. ليس هنا. لا أعرف. منذ أيام يا منصور، منذ أيام. أنت تعرف أنني لا أسأله، وإن سألته لا يجيب. لا أعرف ولا أريد أن أعرف. ابعد عن الشر وغني له. لا تفهمني خطأ، لا أقصد أن حمد شرا، ولكنه مجرد مثل يقال. ثم إنه هو الذي ابتعد عني ولست أنا. إنني دائما في البيت لا أغادره. حسنا، شكرا لك. مع السلامة. انتهيت ولم يبقى شيء يدل علينا. ليتني أكون هناك فأشهد الانفجار. قد تقتل فيه يا غريب، قد تقتل. تثيرني مثل هذه الانفجارات وهي تدمر رموز الضلال وأصنام الشرك. نحن الفئة الناجية بإذن الله، وهم الفئة الهالكة بغضب الله. سأودع الشابين، ثم أجد لنفسي مكانا ألزمه وأمكث فيه. سآتي معك. حمد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا تشاهدين؟ أسلي نفسي في هذه الوحدة. بما يسمم العقول. أنا داخل لأنام. تنام؟ بعد كل هذه الأيام تأتي لتنام؟ اكتفي بمشاهدة هذه الوجوه الشوهاء. ستخرج من الباب الخلفي بعد أن تودع الشابين.
أما أنا فسأبقى معهما حتى ساعة الصفر إن شاء الله. إن مر عليك أخي، لو كنت أعرف بيته لذهبت إليه. سأحاول مساعدته. شكرا لك. إلى اللقاء. إلى اللقاء. أستاذ رشيد، نحن جاهزون. ونحن أيضا. تفضل. تفضل دكتور جواد. تفضل. أنا لا أتوقع أن يكون الحوار ساخنا. كان على الأستاذ رشيد أن يختار مفكرين على قدر كبير من التناقض في تفكيرهما. كريم، الأستاذ رشيد لا يبحث عن الإثارة في برامجه. كل ما يهمه هو استثارة الوعي، لا استفزاز المشاعر. شكرا. أستاذ رشيد، هذه أول مرة أدخل هذا المكان وأظهر في برنامج. إن شاء الله لن تكون الأخيرة يا دكتور. إن شاء الله. وداد، نحن جاهزون. نعم، الاستوديو جاهز. بعد الشارع مباشرة نبدأ، لكن بدون تأخير، على الوقت تماما. ونحن جاهزون أيضا. لو سمحتم نريد بعض الماء. الحديث في السياسة ينشف الحلق والريق. بعد الشارع جاهزون. سيبدأ برنامج رشيد الآن. نعم صحيح، منذ زمن لم أشاهد تلفزيون. مساء الخير، أسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم إلى هذا الحوار في نقطة تقاطع حول موضوع يشكل محورا لاهتمام الناس جميعا في هذه الأوقات ودون استثناء، لما يحمله من أبعاد خطيرة تشمل حياتنا بل عالمنا كله: الإرهاب. سنتابع بعد قليل مجموعة من اللقطات والتعليق عليها، ثم نعود إلى الاستوديو لنفتح معا الحوار الذي أرجو ألا تعتبروه حوارا تلفزيونيا جرى على الشاشة وانتهى أمره، كما أرجو ألا تبقى آراؤكم وتعليقاتكم حبيسة البيوت والجدران، بل بادروا لمشاركتنا وبالطريقة التي ترونها مناسبة. نتابع معا هذا الريبورتاج. People are burnt everywhere. There's an LPG container, there's people dead, there's everything. Our parents are gonna... لقد انتشر السلاح الإرهابي كانتشار النار في الهشيم، لكن النار التي راحت تنتشر لتحرق وتقتل وتدمر لم تأتي من الكلمة أو المصطلح الذي ما زال يثير خلافا حول مغزاه ومعناه. فما هو الإرهاب؟ وكيف نطلق على عمل ما بأنه إرهابي وعمل آخر قد يشابهه، ومع هذا نبرئه من وصف هذه الصفة أو التسمية؟ ظهرت الكثير من وجهات النظر المختلفة حول هذه المسألة، ولا أحد يستطيع أن يجزم حتى الآن ما هو الرأي الصائب. ولكن بالنهاية كما ترون أمام أعينكم،
معظم هذه العمليات الإرهابية تصيب الأبرياء، سواء كان ذلك مقصودا أم لا. هل يقتصر العمل الإرهابي على جماعات أو أفراد وتبرأ منه ما ترتكبه الدول ضد شعوب بأكملها؟ هذا التعبير الملتبس يثير إشكالات كبيرة. لماذا يرتبط ما أطلق عليه الإرهاب بالعنف السياسي؟ نعتذر عن فظاعة هذه اللقطات ونعود معا إلى الاستوديو لنتابع الحوار في نقطة تقاطع، ولنقول إن الأسئلة دائما كثيرة لسهولة طرحها، لكن الإجابات دائما قليلة لصعوبة الاتفاق عليها. الأسئلة والإجابات تتلاقى دائما عند نقطة التقاطع التي نستضيف فيها في هذه الحلقة بالذات أستاذ الفقه في كلية الشريعة وأصول الدين الدكتور أحمد قسام نجم. أهلا وسهلا بك دكتور. أهلا بكم. كما اسمحوا لي أن أرحب أيضا بالدكتور جواد لبيب أستاذ علم الاجتماع السياسي في الجامعة الوطنية، فأهلا ومرحبا. أهلا وسهلا. كما اسمحوا لي أن أرحب بالسيدات والسادة حضورنا في الاستوديو في هذه الحلقة، وأتوجه للجمهور الكريم مرحبا به وأتمنى متابعة لطيفة ومفيدة. ونبدأ مع الدكتور جواد لبيب بهذا السؤال. دكتور جواد، من أين يمكن أن ننطلق في محاولة تحديد مفهوم واضح وجلي للإرهاب؟ تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. أريد أن أنطلق من ضربة 11 من سبتمبر 2001 التي فجرت هذا الموضوع وظهر تعبير الإرهاب. هذا التعبير الصارخ لأتساءل: هنالك مليارات المسلمين ومئات الملايين من العرب في عالم اليوم. فهل يجوز أن يختصر كل العرب والمسلمين في عدد من الأشخاص يعدون على الأصابع هم من قاموا بهذه الضربة أو خططوا لها؟ طبعا لا يجوز، لكن لا أحد يعرف الحقيقة حتى الآن، ولعل الأمريكان بحاجة إلى لجنة تحقيق خاصة حول هذا الأمر باعتبارهم تعودوا على لجان التحقيق الدولية. ونعود لنذكر بأن الرئيس الأمريكي قد صنف البشرية جمعاء في ذلك الوقت إلى صنفين، قال أخيار وأشرار. ما تعليقك دكتور جواد؟ لقد أصدر حكمه مسبقا لنتبين أن الأخيار من هم معه، أما الأشرار فهم كل الذين لا أقول ضده ولكن من ليسوا معه. من هنا لا أدري كيف بدأت هذه المسألة المعقدة التي هيمنت على العالم وفرشت ظلالها السوداء عليه. ما بك؟ لا أريد أن أسمع شيئا، أريد أن أنام. التي تقود معارك نفوذها الجديد عبر التكنولوجيا والإنترنت مثلا. لنتخيل الإنترنت دون الإرهاب، ماذا سيكون عدد زواره؟ هل هو الإرهاب، هل هو العنصر النقيض في معادلة القوى العظمى السائدة بعد غياب الاتحاد السوفيتي؟ هل هو مفهوم ينسب للسياسة أم هو مفهوم ينسب للدين، كما تحاول بعض الدوائر العالمية إلصاق هذه التهمة الظالمة في ديننا الحنيف؟ الدكتور أحمد قسام نجم، نستمع إلى الإجابة. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أريد أن أبين بأن ما يسمى بظاهرة الإرهاب ليست ظاهرة جديدة، وليست محصورة في منطقة من العالم دون منطقة، ولا في أمة من البشر دون أمة. وإن ظهرت في عالمنا أو في وقتنا هذا الظهور الصارخ لأننا نتعايش معها ونتأثر بها، فهي ظاهرة قديمة عبر الزمن، منتشرة عبر المكان، ولم تبدأ مع أحداث 11 من سبتمبر كما يكاد يصور لنا. أنا لا أريد أن أغوص في تاريخ البشرية، وإلا عرجت على قابيل وهابيل. حتى في التاريخ المتوسط لا أريد أن أقف عند اغتيال عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، والوقت لا يتسع لذكر الأحداث الكبيرة التي أعقبت ذلك. إنما أريد أن أصل إلى التاريخ الحديث المعاش. وفي التاريخ الحديث المعاش يا دكتور أحمد، وفي عالمنا العربي تحديدا، شواهد تكاد تكون يومية تجتاحنا من مختلف الجهات والأنحاء.
دكتور جواد، بصفتك عربي ومسلم ماذا تقول؟ كعربي ومسلم لا بد أن نتوقف عند العصابات الصهيونية الإرهابية التي مهدت بالمذابح لاحتلال فلسطين ثم تولت الدولة. صحيح، هذا صحيح دكتور جواد. فمقابل ما يسمى بإرهاب الجماعات هناك إرهاب دول أو إرهاب دولة كما تجلى في البوسنة والهرسك وغيرها. لا فض فوك يا شيخ. أتنتصر للشيخ نجمي على أبيك؟ ونقارن أمي، هي مبارزة. خشيت أن ينتهي الحوار دون ذكر تلك النقطة. غير المشاركة في البيانات الشاجبة والمستنكرة أو المشاركة الخجولة في تقديم آراء ما زالت بحاجة إلى مزيد من الجرأة في المواجهة، هذا إن فعل. أما المثقف الغربي فلنسأل هنا ولنقارن، ألا يواجه هذا المثقف مفهوم الإرهاب دون خوف، دون خجل، دون بيانات؟ نترككم عند هذه النقطة مع فاصل نعود بعده معكم في نقطة تقاطع. في السابق كان رشيد أكثر حدة وحماسا، كان كثير التدخل والمقاطعة. منذ فترة أحس بأنه صار أكثر هدوءا، ليس على الشاشة فحسب بل في كل الأمور. لا تريدي أن تقولي بعد الانفجار الذي أصابني، أليس كذلك؟ هناك الكثير من الأعمال البطولية للمقاومة المشروعة دكتور أحمد ألصق بها الإعلام في الغرب صفة الإرهاب ظلما، والإعلام كما نعلم جميعا هو الجامع والمباشر والمؤثر الأقوى في تشكيل الرأي العام، ولا بد أن له الكلمة الفصل في تحديد الفرق بين المفهومين، مفهوم الإرهاب ومفهوم المقاومة. ماذا تقول دكتور جواد؟ لا بد من التفرقة بين ما يطلق عليه الإرهاب وبين مقاومة الاحتلال، فالمقاومة تكتسب شرعيتها القانونية والأخلاقية والإنسانية من طبيعتها، هذا في ظل الاحتلال غير المشروع وغير الإنساني. صحيح. أذكر هنا بقوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أنزلنا الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم. صدق الله. فالله سبحانه وتعالى يقول لنبيه وخاتم رسله صلى الله عليه وسلم المبعوث بالحق للبشر كافة، يقول له هذا القول. هل يحق لفئة مغالية ومتطرفة أن تدعي لنفسها الحق كله وأن تلصق بغيرها الباطل كله وتكفرهم؟ لذلك أتوجه إلى المفكرين المسلمين وإلى أهل العلم والرأي وأدعوهم إلى وضع الخطط السليمة لعرض الإسلام بجوهره وحقيقته وعرض تاريخهم بالشكل الصحيح، فالحقيقة تحفز الشباب لبناء المستقبل الفاضل الذي فيه الخير والصلاح، فيه الخير والصلاح لهم ولمجتمعاتهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا مفتاح سيارتك وهذا مفتاح سيارتك. قد يعترضكما رجال الأمن ويحاولون إيقافكما، لا تستجيبا ولا يمنعكما أي عائق للوصول إلى الهدف. امضي على بركة الله. الحلقة انتهت مع وقتها تماما، لكن الحديث لم ينتهي وللحديث صلة دائما. طبعا خطوطنا مفتوحة على مدار الساعة لكل آرائكم، ودائما نقطة تقاطع هي النقطة التي نلتقي حولها باستمرار. في نهاية الحلقة شكرا لضيفينا فضيلة الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم والدكتور جواد لبيب، شكرا لحضوركم وشكرا لحضور المشاهدين داخل الاستوديو، والشكر الأكبر لكم أنتم في البيوت. إلى اللقاء. شكرا دكتور. شكرا أستاذ رشيد. شكرا لك. شكرا دكتور. شكرا. كان بودي أن أشير إلى موضوع. ما هو؟ بعد أن أنكرت أمريكا ما تناقلته الأخبار عن تدنيس القرآن الكريم في معتقل غوانتينامو، نعم، سمعت وأنا قادم في الطريق
بأن ناطقا رسميا أمريكيا باسم البنتاغون اعترف ب5 عمليات تم فيها تدنيس القرآن الكريم في غوانتنامو، وهناك تصرفات أخرى يدعون أنها غير مقصودة تم فيها المس بالقرآن الكريم. الموضوع صار معروفا للعالم كله. أردت أن أذكر كيف يدفعون هم المسلمين إلى العداء وكيف يدفعون بهم إلى الكراهية والعنف. ربما في برنامج آخر. ودي أن أكمل الحديث معكم دون كاميرا ودون ميكروفون، لكني ما تعودت أن أتأخر عن بيتي وأهلي. أستأذن. شكرا جزيلا. تصبحون على خير. شكرا. في أمان الله. سعدت بلقائك. وأنا كذلك. نتهاتف إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا. تصبحون على خير. مهندس الصوت لو سمحت. دكتور جواد، أستأذنك ريثم أو غير ثيابي وأعود إليك. حاضر. أشهد أن لا إله